ابو العسو ها راجع تمتحن؟ ايش فايت لي ارجع امتحن ولا هدقوا البعض. لا ايش جاي تسوي؟ والله يا خال جاي احسب، راح اتخبل من التفكير. شو تحسب يا ولد؟ من بلشت العطلة بلشت اشتغل ويا بابا، يحسب لي يوميا 15، اروح بال9 الصبح وارجع ب12 بالليل، قبل الف راسي وانام، ما الحق اصرف فلوسي، لا اطلع اتونس واصرف، لا اشتري حلويات، لا اشتري ملابس، وما ضام لو ربع. صارنا شقد من عطلنا؟ مو شهرين؟ ايه. يعني 60 يوم، 60 في 15 900. ال900 وين؟ هسه انا اريد اروح اكل لفه ما عندي، احس مخي تشربك من التفكير وما جاي اعرف فلوس وين راحن. بابا باكر الصبح لا تقعدني واعتبرني بطلت، لان لا شبعان نوم ولا شبعان فلوس، شنو هالشغل البلاش.